عن جد؟ الو. إيه؟ الو. Hi نوال. كحلو. هالقد. لحظة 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 لحظة. جد نوال؟ الو. بتردي هيك بسرعة ولا شفتي رقم ال MTV قلت في شيء؟ هلا انا شفت رقم ال MTV، بس لو عارفه انت ما كنت رديت ابدا. ليه؟ Oh, thank you so much. لا ما انا كفي لك. نوال، خدي راحتك، خدي راحتك اذا حابة تطبشي عادي. ها؟ ليك هلا انت رح تذوقني طبختك، اصلا بيقولوا انه بتطبخ كثير طيب. يلا، whenever you want، اهلا وسهلا. Thank you، بس ما كنت رديت عليك لانه بدي اقول لك شغله، انا ما فيك تجرحها. اي مظبوط. القوية قبل سموني. يعني في message. طبعا. لمين عم تحكي ومع مين عم تحكي؟ ليك على طول عيد الحب بينزلوا اغاني حب وغرام وعشق وهيام، وهن مش عارفين انه ثلاث ارباع العلاقة بيبقى فيها وجع يعني. عرفت؟ وخاصة إذا واحد ما بيعرف قيمة الشخص اللي معه. نوال الزغبي، عيد الحب السنة كان في وجع؟ هلا مش شو بدك فيي إذا أنا موجوعة ولا مش موجوعة، أنا بقدمها لكل ست موجوعة ولكل رجال موجوع كمان. بس الفنان بترجم أحاسيسه بالأغاني. أكيد أكيد، ما هو الواحد بتقول للتاني بدي أشبه كف مثلا، ما مش تشبه كف يعني بإيدك، لا بكلمة، بغنية، بشعر. So الغنية عملتيها on purpose، لمين عاملة هالأغنية؟ خليهم ليك لكل حدا، لكل حدا غبي. فرد مرة يعني. صراحة ايه. طيب نوال، تنعرف تفاصيل أكثر مباشرة على الهوا، هيك رديتي على التليفون، بتكوني ضيفة الأسبوع الجاي؟ شو هالغلطة اللي عملتها؟ ما ادفع حقها. شو هالغلطة اللي عملتها يا نحن بندعمك نوال. أنا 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 أنت قوية، بتكوني قوية وبتجي؟ ولك أنا نسيت أقول bonsoir للموجودين، bonsoir. لا بس هي كنت عم تحضرينا بالقليلة ولا لا؟ بلا كنت عم بحضركم، بس فجأت انه ما فيك تجرحها واتصال، لما اجاني التليفون ال MTV اكيد بدي رد، يعني معقول ما رد عليك يا بيير؟ هلا رديتي على التليفون، بتردي على العزيمة وبتكوني قوية وبتجي؟ هي عزيمة شو بالضبط؟ عزيمة أكل. ضيفتنا منا وجر. عاملين طبخة هيك طيبة. Okay okay شو؟ بيير اي متى انت بدك تعزمني؟ تلات الجاي. عن جد؟ ايه عنا غير ضيوف؟ أجلون. يلا شو لا اذا بدك تاجلهم بدي افكر بالموضوع. لا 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 لا، تلاتة جاي نوال الزغبي، تلاتة جاي بتكوني معنا بمنا وجر، ايه ولا لا؟ تلاتة جاي. يلا نوال، لا ما تجرحينا نوال. 25. انت عم بتعذبي ولا عم تعذبيني لإلي؟ انا اعرف مين عم بتخاطبي. 3 25 شهر، 3 25 شهر. Okay. النجمة الذهبية نوال الزغبي رح تكون ضيفتنا بمنا وجر تلاتة الجاي. نوال، we love you.